ها، جبت الراتب؟ اي جبت. ايش قد؟ اعطونا 407. جا وال10 وين؟ ويقولون لبنان. مال غزه. ايه. طبعا تحياتنا لرئيس الوزراء، واقول له يا سيادة رئيس الوزراء محمد شياع السوداني، ادري قاطع من امه 10,000 مال غزه، احنا بغزة شني؟ ادري ام عائشة القذافي، الله وكيلك جواريب ما عندها، جواريبها مزرفه، تروح للفواتح تطب للفاتحه بالشحاطه حتى ما يشوفون جواريبها مزرفه. سيادة رئيس الوزراء، احنا علاقتنا بغزة شني؟ عشيره كاملة ما عندنا واحد شهيد، كلها ماتت بالابره الخبط. والله يا ما ادري، هسه احنا ما تقول لي ميزانية العراق واقفة على 10 مالت امي، هسه طوف بس 407، 407 رئيس وزراء، ال10 راحت وي كاظم. مشكورين. جامر، انا انت متقاعد؟ ايوه، شنو جد ينصيك اليوم؟ والله درسونا 26 اليوم، لا بيها ولا انت ايش قد راتبك حقي؟ انا راتبي 60. اي درسوني 26، لان انا ادري من اطفال خوش من اولاد هاي شنو من درسوها من عندي انا اثروا علي. اي الله شلون يدوس بس ما افكر، لان هسه المشكلة مو هاي، هسه كل المتقاعدين درسوهم، يعني انت تصور هسه منين خايفين فنك من المتقاعد؟ ايه مقصر مال لبنان؟ ايه خايفين هذا الدستور مال براس شهر مال ايران الدور، هذا يضربون ايران ويكون 100 دور 100، وايران كبيرة لازم 100، لبنان صغيرة 26، مع سوريا خاف من يدسون منها، هسه يضربون روسيا ياخذون حتى الكيكات مالتهم.